ونادت العقيلة زينب ومحمدا وابتا وجعفرا وحمزة هذا حسين بلارة. ثم نادت ليت السماء اطبقت على الارض وليت الجبال تدكدكت على السال ووقفت على التل منادية يا ابن امي يا حسين نور عيني يا حسين إن كنت حيا فأجبني وإن كنت ميتا فأمري وأمرك إلى الله. إلى أن وصلت بين حوافر الخيل تتعثر فأمر ابن سعد الجيش أن ينفرج لها حتى وصلت إلى مصرع الحسين فوجدته متخذ وسادة من الرمل وهو ينوب برقبته. نادت ام امي يا حسين اقسم عليك بجدي كلمني ما جاوبها الحسين. قالت اقسم عليك بأبي لم يفتح عيناه ماكو جواب. قالت اقسم عليك بامي فاطمه فتح الحسين عينيه على هونك يا اخويا من توني هي تقول نايم اخاي شلون عريان ويمسال بهدومه زينب ما الذي جابك ذي بعد عيات لما أدكم يا الأحباب أناديكم يا أخويا وما مشي جواب ذي يا عماد بيتي والثنية ويا ريحة الزهرة الزكية أخويا نشوفك بعد يا أخويا أركب يا ابن أم الدرب ركبته بس حساب الشمر ما لحقته أخويا من رجع لي النور بالأثار تبعته. من هذه زينب؟ قالت نعم. تقول الحمد لله يا اخويا من لقيتك ولو ما ريحت امك عاجزيتك اخويا لو بيا حالي وجاخ بيتك ولا الغيمه وبقيها في نعتك او بيدي ويا شعرتك يقيلها ايش جابك يا زينب ما صبرتي يا اخويا عداي يمي المن طرعتي انا شفتك من ركضتي ومن عزارتي قلت بس لا يا زينب غاب مت ويا
جحده وبيني وبين جلس ذا ملكة يوقع عينه وننجده قلت يا عم شلون تعدى شوف انا والوليدة دوريت طلعت الوليدة دوريت انا ما نبوح بالحار ما لقيته والله شلون الوداع ويا العزيز شلون الوداع واحبابك يا قلبي راح ومساح والله يا محلى ملقاه يا محلى الاخو يا محلى ملقاه بس ما حسبنا بس يوم المبارك ما حسبنا وقعدت بجانب اخوها بنص الاعداء تقلنا الله وياك حملنا ومشينا الله وياك يا حبيب ضعنا يا بوانا تفكر لهم يا رب وضروعه وانا تفكر لهم يا ثم ان الحسين نظر اليها بكت عين الغريب وهل دمعته من شاف الشمر ثنى ركبته صاحت زينب وزيدت وانته شلون يمت حزر ركبته قال الشمر اظنت زينب اخته على عنادك يا زينب ذبحته ثم قال انزلوا اليه واريحوه فبدر اليه الشمر وزينب تظلل عليه فدفع زينب صاحت يا شمر خلي ساعي وخلي ابننا الموت الضايع حسين اخيه الحلوه ضباع فبدر اليه الشمر فرفسه برجله وجلس على صدره وضرب على جيبته المقدسه وضربه بالسيف 12 ضربه على الزرازه المقدسه وحسين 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 وحسين